محبوبة الجماهير مايا خليفة، اسمها الحقيقي مايا كاليستا، الفنانة الممثلة الإباحية اللي تسلقت عالم الإشهار بشكل كبير وحصلت على نجمة الأفلام الإباحية بأمريكا. ولدت مايا في 10 فبراير 1993 في لبنان، وفي السابع من عمرها انتقلت مايا رفقة العائلة ديالها باش تعيش في أمريكا. سكنات في البدايات ديالها في ولاية هيرلاند، من بعد تخلات على العائلة ديالها وانتقلت لجامعة تكساس. من بعد قرات وخدات البكالوريا ديالها في التاريخ. ملي كانت عندها 18 عام تعرفات على واحد الميريكاني وتزوجاتو باش تولي عندها الجنسية الأمريكية. من بعد مايا خليفة دخلت مجال صناعة الأفلام الإباحية في شهر أكتوبر سنة 2014. ملي كانت خدامة في واحد ال resto شافها واحد ال client واقترح عليها الظهور في الأفلام الإباحية. من تما لصقات لها هاد الفكرة في راسها، ودابا ولات من أشهر الممثلات الأفلام الإباحية.